الجديدة. شوفوا بلدية تلمسان المجهود اللي راه تقوم به والوسخ اللي كاين. هاد la poubelle هادي قريب شهر ما ارتفدتش، الخدامين يجيو واللي يجي يرمي. شوف شحال ميط، حسبوا شحال ميط، راني انا نصور وحسبوا شحال ميط تاع la poubelle، راه قريب هادي 60 متر ولا 70 متر غير تاع poubelle. الناس ما على بالهاش، البلدية غائبة، والله يجيب الخير. شوفوا يا جماعة، ومن بعد يقول لك حنايا كورونا ما تقيسناش، ماشي اللي يجينا الكورونا، يجينا كل انواع الامراض وكل شيء جراء هذه التجاوزات والتصرفات. اين هم مسؤولي البلدية؟ اين هو الوالي المسؤول على الولاية؟ اين هم المسؤولين المحليين؟ لذا نطالب جميع السلطات المحلية باش يشوفوا هاد الكارثة الطبيعية. ورحنا على ابواب الصيف. شوفوا جماعة، شوفوا جماعة، شوفوا رحنا، شوفوا كاع هذا واش يرحم بابا. قول لي شحال كاين ميط هنا. شوف شوف شوفوا ساس كبار يا جماعة. اي عقل رانا هنا في حي سكاني ذات كثافة سكانية، اي عقل كل هذا. شوف حرام عليهم، ما قدرتوش حطوا ستيلويات وفحتوا، ما قديتوش حطوا ستيلويات، قال ما نقدروش. شوفوا جماعة، شوف شوف شوفوا جماعة واش هاد زوبيا. تحم بابك تحسب هذه ما عرفتش واش نقولوا، لا ما عرفت. تحسب هذه وين يكبوا الزبل تاع البلديات في الشتوان، تحسبها هكذا. شوف شوف شوف.